إجت عذراء. خير بسم الله. إجت عذراء، يا ترى شو صار معه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كرمالها ونحتفل بإطلاق سراحها. مبروك والله، ارقص أحلى رقص، أحلى حفلة لعيونك، أحلى حفلة لعذراء حبيبتي، ما حدا قلك. عقبالكم ألف مبروك يا بنتي، عقبالكم كلكم يا صبايا. تعي لنحملها، تعي. حملوها، حملوها، يلا يا بنات حملوها. لا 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 يا بنات، يا جماعة، سمعت إنه بكرة الصبح إخلاء سبيل عذراء. أيوة. روحة بلا رجعة، بكرة لك. أي منيح. خير. ألف مبروك. شكراً. عقبالك حبيبتي. شكراً. وليه حسرة؟ قلت لك ما رح أبكي، ما تخليني أضعف. عذراء، يعني أنا مبسوطة كتير والله، بنفس الوقت صدقيني مزعوجة كتير لأنه رح تتركينا لحالنا وتروحي من هون. يا قلبي انت. لا تبكي يا عيوني انت، روقي. يا روحي. خليكي قوية حسرة. رح تزوريني ما؟ رح زوري. تمام هيك؟ خلاص خلصنا بقى، بدنا ننبسط. شكرا كثير دينيز. ليش عذراء؟ أرهان أمن لي شغل. أنا ما دخلني والله، هو حب يساوي هالشي، هو لحاله أمن لك الشغل. شايفك بالمكان المناسب. مناسب لك؟ إيه مناسب. على عيني. مبسوطة كثير يا روحي. يا روحي أنت.